السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شهيوة ليلى. كنتمنى تكونوا بخير ويلقاكم هاد لا فيديو في أحسن الأحوال. غبرت عليكم ولكن ما جيتش بيديا خاوية. اليوم إن شاء الله غنحضر معكم بريوش خفيف بحال الريشة، محشي بالشوكولا، ساهل إلا جربتيه يولي معتمد عندك. خليكم معايا وتشوفوا المكونات وطريقة التحضير. بالنسبة للمكونات ديال هاد البريوش كنحتاجو في المكونات. عندي هنا بيضة كاملة بدرجة حرارة المطبخ، معلقة كبيرة ديال الخل عادي، ساشي ديال الخميرة الحلويات، 2 معالق كبار ديال النيدو غبرة، عندي معلقة كبيرة ديال الخميرة حبيبات، معلقة كبيرة ديال الزبدة، عندي هنا 2 معالق كبار ديال الزيت نباتية، نص كاس ديال السكر سنيدة حبيبات، 2 كيسان ديال الماء دافي، وعندي هنا واحد القبيصة ديال الملحة. بالنسبة للدقيق البنات عندي هنايا 600 غرام، ولكن ما غاديش نديرو كلشي، انتم غادي تشوفوا معايا على حسب كل دقيق والنوع ديالو. صافي هنا غنبداو على بركة الله. اول حاجة هنا خديت الاناء غادي ندير فيه الخميرة، غادي ندير هنا سكر سنيدة كما شفتوا معايا. انا درت غير نص كاس، بالنسبة للناس اللي كيبغيو الحلاوة بزاف يقدروا يزيدوا. صافي غادي نزيد هنا الماء دافي كما شفتوا معايا. دابا راه مع ولا الحال بارد ضروري ما تكون هكا الماء دفيه شويه. بالنسبه للدقيقه البنات كما قلت لكم راه ما غاديش نديرو كامل، غادي هنا ناخذ اول حاجه غير 2 معلقات باش غادي نخلط هاد الخميره باش تفاعل ليا. وهانتوما من بعد غتشوفوا معايا شحال غادي ندخل ان شاء الله في هاد العجين ديال البريوش. صافي هنا خديت الخلاط اليدوي وغادي نبقى نخلط مزيان داك الدقيق مع الخميره والماء. صراحه البنات هاد البريوش راه كيجي زوين بزاف، كنتمنى ان شاء الله تشوفوا الفيديو ديالي وتجربوه غادي يعجبكم. صافي هنا حاولوا تخلطوا مزيان هذيك الخميره باش ما تبقاش دوك الحبيبات ديالها. صافي هنا غادي نزيد هاد النيدو صافي وغادي نخلط كما شفتوا معايا. الطريقه راه ساهله البنات وكيوجد في ساعه. وبالنسبه للبنات اللي عنده العجانه يخدم به ماشي مشكل، يخدم بها حتى هيايا. صافي هنا غادي ندوز غنخلي هاد الخميره ديالي تفاعل شويه، غادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي مام با واحد 10 ديال الدقائق صافي، ومن بعد كتبداو تخدموا بها. صافي انا غنخليها هنا على جنب. صافي هنا من بعد ما دازت ديك 10 ديال الدقائق صافي غادي نزول هنا البلاستيك الغذائي كما شفتوا معايا. صافي غندير هنا بيضه. بالنسبه للبيض البنات ضروري تخرجوه من الثلاجه قبل عاد ديك الساعه تبداو تخدموا به. صافي وغادي نبقى نخلط هكا غير بالخلاط اليدوي كما شفتوا معايا. هنا غادي نزيد الزيت، كما شفتوا معايا انا كنزيد المكونات وانا كنخلط بالخلاط اليدوي. صافي هنا غادي نزيد هاد القبيصه ديال الملحه. بالنسبه للملح البنات انا كنستعمل الملحه الحيه، غادي يبان لكم اللون ديالها شويه بحال كحل، صراحه كتعجبني انا وصحيه. صافي هنا غادي نبقى نزيد الدقيق وغندير هاد الخميره، الساشي ديال الخميره ديال الحلويات. بالنسبه للبنات الدقيق والخميره راه ضروري انا كنغربلهم عاد تنخدم بهم. غادي نزيد هنا الخل. بالنسبه للخل غير الخل عادي، حتى هو عنده واحد الدور مهم في هاد البريوش. صافي وغادي نخلط هكا بهذا الخلاط اليدوي. صافي كما شفتوا معايا انا الدقيق غنبقى نزيد غير بشويه بشويه وانا كنخلط.
هنا البنات كيما شفتوا معايا غادي نزول هذا الخلاط اليدوي. الصراحه ما كاين من احسن الواحد يخدم بيديه. ملي كتخدموا بيديكم كتعرفوا القياس كتخدموا مزيان. صافي هنا غنبقى نزيد الدقيق غير بشويه بشويه كيما شفتوا معايا. وها نتوما غادي تشوفوا معايا ان شاء الله شحال غادي ندخل ديال الدقيق في هاد البريوش. هنا راه غنبقى نخدم غير بشويه كما قلت لكم. حاولوا البنات نتوما كتعجنوا وانتوما كتزيدوا الدقيق. صافي غنبقى مستمره حتى غندخل هذاك الدقيق ديالي وغنعاود نرجع معكم ان شاء الله. صافي هنا البنات كما شفتوا معايا من بعد ما جمعت العجين ديالي ديال البريوش دخلت فيه داك الدقيق. هنايا البنات انا غادي نوريكم هذا الدقيق شحال شاط ليا. غير شويه البنات من ديك 600 غرام. صافي هذا هو الدقيق اللي شاط ليا. صافي كما شفتوا معايا هاد الدقيق راه غادي نبقى نخدم به باش نسرح هاد العجين. نتوما غادي تشوفوا معايا. بالنسبه للعجين ديال البريوش البنات خاصو ضروري يكون خفيف يكون كيتلصق بحال هكا كما شفتوا معايا. صافي هنا غادي نزيد هذيك المعلقه ديال الزبده. هي البنات الا شديتوا العجين وقصحتوه راه ما غاديش يجيكم زوين. هذا هو الدور ديالو. كنتمنى نكون شرحت لكم شويه مزيان. صافي هنا غادي ندخل هذيك الزبده ديالي كامله هنا في هذا العجين ديالي ديال البريوش. صافي غتبقاو تخدموا هكا غير بشويه بشويه. وكما قلت لكم بالنسبه لبغيتو بحال هكا البنات اللي عندهم العجانه يخدموا بها ماشي مشكل. انا راه عندي على قبل داك الصداع ديالها ما نبغيش نخدم بها ما عرفتش وقيله ما عرفتش بحال كتصدعني وداك الشيء كنقول صافي بلاش نخدم غير بيديا معليش. صافي هنا كما شفتوا معايا من بعد ما غادي ندخل هذيك الزبده كامله مزيان. صافي شوفوا لي البنات كيفاش داير العجين كيجي رطب بزاف وزوين. غير من الشوفه ديالو راه كيبان راه البريوش ناجح. صافي هنا غادي نمسح سطح العمل. هو راه نقي غير انا كنبغي نمسح شويه وصافي. صافي باش غادي نحط العجين ديالي كما شفتوا معايا. صافي غادي نخدمها غير واحد شويه بحال هكايا. صافي غادي ندوز نجيب شويه ديال الدقيق. هذيك الدقيق اللي بقى ليا هو اللي غادي نسرح به بحال هكا شويه. صافي وغادي ناخذ واحد القطاعه وغادي نحاول البنات نقطع هاد العجين ديالي كويرات صغارين على حسب الحجم اللي بغيتو نتومايا لكم والاختيار. هنا البنات كما شفتوا معايا من بعد ما قطعت العجين ديالي ديال البريوش على شكل كويرات. هنا راه تقطع ليا الفيديو المهم ماشي مشكل. صافي هنايا درتهم هكا كويرات صغارين وما خليتهم لا ارتاحوا لا والو البنات. ديريكت هما راه تبارك الله رطبين العجين ديالي خفيف. غير كورتهم هكايا وصافي جبت هاد المدلك وحاولت نسرح العجين ديال البريوش ديالي بهذا الشكل. صافي وكنستعين بشويه ديال الدقيق اللي شاط ليا. هذه هي الطريقه ديالي. الصراحه البنات هاد البريوش راه كيجي بحال الشنيك. غير جربوه غادي يعجبكم. صافي هنا من بعد ما سرحت العجين ديالي كما شفتوا معايا دزت هنا جبت الكونفيتير ديال المشماش. تقدروا ديروا اي نوع اللي بغيتو نتومايا. وعندي هنا بيبي شوكولا البنات. صراحه راه كيجيو غزالين بهاد الكونفيتير ديال المشماش وهاد بيبي شوكولا. صافي هنا خديت الكونفيتير وحاولت ندهن فوق العجين ديالي كما شفتوا معايا بهاد الطريقه. وكيما قلت لكم البنات تقدروا ديروا اي نوع ديال الكونفيتير كيعجبكم نتوما.
صافي. هنا بعد ما دهنت بالكونفيتير غادي نزيد هنايا بيبي شوكولا. حاولوا ديروها شويه غير القياس. صافي. وغنتني هاد العجين ديالي ديال البريوش بهذه الطريقه. كنتمنى نكون الفيديو شرحت فيه مزيان باش حتى نتوما تفهموا. صافي. حاولت غير نتنيها هكايا. وكما شفتوا معايا انا العجين ديالي راه رطب بزاف. خديت هنا واحد هذا سكين وغادي نقطع العجين ديالي. غنحاول نقطعو على جوج غير ما توصلوش ديك التقطيعه حتى للراس. حاولوا تستعنوا بشويه ديال الدقيق كما شفتوا معايا. ملي تبغيو تقطعوا البنات العجين ديالكم باش ما يلتصقش ليكم كما انا وقع ليا بحال هكايا، حاولوا ديروا هذا السكين ديالكم في الدقيق مزيان يكون عامر دقيق، او من الاحسن ديروا شي سكينه البنات ديال المنشار. انا الصراحه البنات راني خدمتهم هكا وعاودت درتهم جوج المرات، ولكن مني قطعت بالسكين ديال المنشار تقطع ليا مزيان احسن. صافي. هنا حاولت نتني هاد البريوش ديالو بهذا الشكل كما شفتوا معايا. الطريقه راه ديالو ساهله البنات، وكما قلت لكم راه كيوجدوا دغيا. صافي. غنبقى هذه البنات كما جمعتها هكايا على شكل وريضه او على شكل بحال هكا شنيك. غادي ناخذ واحد لاطه وغادي ندير فيها بابي كويسون وغادي نحط فيها البريوش ديالي. صافي. غادي نحاول نخدم معكم واحده اخرى. ضروري ما تستعنوا بشويه ديال الدقيق وغادي نسرح هنا بالمدلك. غير هي البنات نتوما ملي تكونوا كتخدموا حاولوا تسرحوا العجين ديالكم بحال هكا فوق سطح العمل، تسرحوا كاع دوك الكويرات ديالكم، ومن بعد عاد بداو دهنوا بالكونفيتير وبالبيبي شوكولا. ما ديروش بحالي انايا بحال هكا اللي خدمتها كندهنها. لا، سدوا العجين ديالكم وسرحوه بحال هكايا، يكونوا شي 4 ولا 5 بحال هكايا، ودهنوهم بالكونفيتير ومن بعد ديروا البيبي شوكولا. صافي. وتنيوهم وبداو تقطعوا فيهم، غتجيكم ساهله ومسربيه. الصراحه البنات هاد البريوش تقدروا ديروا ليه هاد الكونفيتير وديروا ليه بيبي شوكولا، وتقدروا ديروا فيه حتى الشوكولاط نوتيلا. الصراحه انا البنات جربت، كان شاطوا ليا جوج كويرات وجربتهم، غادي نوريهم لكم في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله. الصراحه راه جاو زوينين. غير في بلاصه البيبي شوكولا وهذا الكونفيتير ديروا الشوكولاط نوتيلا، دهنوه وتنيو العجين ديالكم، راه كتجي حتى هو زوينه البنات. صافي. هنا من بعد ما تنيت العجين ديالي بهذه الطريقه، صافي غادي ناخذ واحد السكين صافي ونقطع به ونتني البريوش ديالي. وكما قلت لكم البنات ما غادي نخليه لا يختمر لا حتى شي حاجه، ديريكت انا كنخدم هكايا حتى جا هو هذاك. صافي. غادي نقطع العجين ديالي بهذه الطريقه. صافي. وغادي نحاول هكا نتنيه. على هذا الشكل البنات. صافي. هنا البنات انا راه غادي نبقى نستمر على هذا الشكل حتى غادي نكمل هذوك البريوش ديالي كاملين، وغادي نرجع معكم ان شاء الله.
هنا كيما شفتوا معايا من بعد ما كملت البريوش ديالي وضعته في الطبق هاد عفوا اللاطه فيها بابي كويسون كيما شفتوا معايا. خديت هنا بيضه كامله مع معلقه صغيره ديال الحليب وطربتها مزيان صافي. وخديت هنا واحد هكايا شيته وغادي ندهن هاد البريوش ديالي. حاولوا البنات دهنوهم مزيان مزيان باش في التحمار يجيكم محمرين مقادين. حاولوا تدهنوا الجنيبات كاع البلاصه اللي تبان لكم عريانه حاولوا تدهنوها مزيان بالبيض. وبالنسبه للبيض البنات تقدروا ديروا معلقه صغيره ديال الحليب ولا الخل اللي بغيتو، عندكم جوج اختيارات. هنا غادي نبقى مستمره حتى غادي ندهنهم كاملين بالبيض. هنا البنات كيما شفتوا معايا من بعد ما دهنتهم بالبيض مزيان من الفوق صافي غادي ندخلهم للفران. بالنسبه للفران البنات انا غادي نطيبهم غير الفران ديال الغاز حتى غادي يتحمروا ليا من الفوق ومن التحت، ومن بعد غنرجع معكم ان شاء الله. كما شفتوا معايا هو البريوش ديالي، شوفوا لي البنات على اللون فيه تحمر كيجي غزال صافي. انا غادي نحاول غنزولهم من الفران وغادي ندهنهم بشويه ديال العسل من الفوق ولا الكونفيتير وغندير لهم شويه ديال اللوز ايفيلي ومن بعد نرجع معكم باش تشوفوا. هذا هو الشكل النهائي ديال البريوش. شوفوا لي البنات كيفاش كيجي خفيف. انا هنايا راه قطعته لكم باش تشوفوه من الداخل كيفاش دايره البنات. خفيف خفيف بحال القطن البنات. كيجي رائع رائع. كنتمنى تجربوها البنات غادي يعجبكم. هنا غادي نوريكم هذاك البريوش اللي درت بالشوكولاط النوتيلا حتى هو راه كيجي رائع. هنا جربت غير جوج البنات وغادي نوريهم لكم حتى هما كيفاش دايرين كيجيو زوينين. شوفوا لي البنات كيفاش دايرين من الداخل. تقدروا ديروهم تشربوا بمكوياس ديال الاتاي ولا قهوه راه كيجيو زوينين زوينين بزاف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ديالي ما تنسونيش من اللايكات والبارطاج مع الاهل والاصدقاء. وشكرا لكم بزاف على التعاليق الزوينه ديالكم اللي كتفرحني. خليت لكم الراحه، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.